نهاركم زين، نهاركم طيب الحباب. معكم السيدة ماجدة صاحبة قناة Bougies de Constantine. اللي تتعرف على القناة لأول مرة نرحبوا بها ونطلبوا منها الاشتراك وتفعيل الجرس باش يوصلكم كل جديد. كما أنكم تقدروا تتابعوني على صفحتي على الانستغرام اسمها نفس اسم القناة، toujours Bougies de Constantine. البنات، اليوم جيت نطلع عليكم ب des commandes تاع chocolat imprimé. حبيت نزيد نوله ليها الناس اللي ممكن ما على بالهمش باللي المشروع هذا راه متواجد في قسنطينة، لأنه لقيت عليه تساؤلات بزاف على صفحتي على الانستغرام. اليوم حبيت نعت لكم هاد la commande تاع العمرة، chocolat imprimé. قلت لكم البنات نطبعوا عليها un thème اللي تحبوه نتوما، كتابة personnalisée، les chocolats حسب ذوق الزبونة وحسب ميزانيتها كذلك. كاين اللي تحب تخدم بالمكسرات، كاين اللي تحب تخدم les crunchy. المهم كل وحدة وذوقها. البنات، خليت لكم هنا الرقم فوق الصور للتواصل معنا. اللي يحب يخدم bien sûr مرحبا به. تقدروا ترجعوا للفيديوهات السابقة تشوفوا هاد les chocolats قادرين نطبعوهم فوق العبارات التشريفية اللي تحطوا فوق الكيسان تاع ال jus، فوق تاع القهوة. قادرين ديرهم des petites pastilles تحطوهم ترافقوهم على الفنجان تاع القهوة. قادرين تحطوهم فوق les tartes، فوق les cakes. المهم عندهم استعمالات عديدة وعدة. البنات، رايحين نخدموا تاني les thèmes تاع رمضان. الناس اللي تحب تروح تفطر عند الأحباب، عند العايلة، ممكن تروح للسهرة. هنا حبيت نعطيكم بعض الأفكار وبعض الصور على les thèmes تاع رمضان. ممكن ديرهم صغيرين كيما قادرين ديروهم des cercles كبار كيما هذاك تاع العمرة اللي خدمته ونعته لكم من قبل. les dimensions يختلفوا حسب الطلب وحسب السعر كذلك. هنا قلت لكم هذه ممكن نقول لكم هذه هديه، au lieu تديو les gâteaux معاكم تدي ولا dessert، تديو معاكم des chocolats imprimés، حاجة spéciale، حاجة classe، حاجة مليحة. يقعد كذلك ذوقكم هو اللي يتحكم في الطلبية. البنات، نعرفوا باللي جميع عائلة قسنطينية الوقت هذا راهي مع التحضيرات للشهر الفضيل، و bien sûr ما كانش دار ما ديرش شباح الصفرة، وكل قدير ومقدورو. هنا شباح الصفرة حضرنا طلبيات كانت جوز لوز وبندق ولا noisettes، كذلك حسب ميزانية الزبائن. مع نعرفوا باللي اللوز راهو طلع vraiment راهو في السما. يعني الناس ولات يعني دير هذاك le mélange باش ما تجيهاش الميزانية غالية. المهم كذلك للطلب يمكنكم التواصل عبر القناة ولا الرقم الهاتف ولا صفحة تاع الانستغرام اللي عندكم الرابط تاعها من قبل. وحبيت نشارك معكم هاد السينية القسنطينية تاع النحاس الأصفر. بعد هاد التعب مع الطلبيات كانوا عندي ضياف، تقهوينا مع بعضنا قهوة العصر. يعني كانت سينية بسيطة، بصح الحطة تاع نحاس الأصفر هي كانت الحصة الكبرى ليها. كما تشوفوا السينية كانت فيها المقروض سلطان السينية، كانت غريبية الورقة، المعجون تاع les fraises. كانت هذه هي آخر كمية اللي عندي اللي حضرته من الفترة الماضية. خبز الدار الله الله عليه عفوا، وسابلي ب les cacahuètes. وكنتو تعرفوا المرافقات هذوك، حليب، قهوة، تاي، les boissons، dessert. المهم قعدنا قعدة ما شاء الله تاع الحباب. زدنا نقصنا كيما نقولوا حنا. درك العبد مع رمضان يتحكم ان شاء الله مع العبادات مع الصيام، يعني تقل شوية الزيارات. واش نقول لكم حبابي؟ نقول لكم صحة موسمكم، كل عام وانتم بخير، تصوموا بالصحة والهنا والعافية. نتلاقاو إن شاء الله في فيديوهات الجاية إن شاء الله. ربي قدرنا على الصيام والقيام والعبادة إن شاء الله. قلت لكم اللي تحب تتواصل معايا على الشوكولا مرحبا بها، سواء للشهر الفضيل سواء للعيد إن شاء الله. هادو les chocolats يكونوا imprimés même فوق les gâteaux. مرحبا بكم، وإن شاء الله ما يكون لا خاطركم. سلام.